رغم بقائها عند مستويات منخفضة نسبيا خلال السنوات الأخيرة، عادت أمراض معدية مثل سعال الديكي والحصبة والسل والزهري إلى الانتشار في فرنسا، ما يتطلب يقظة متزايدة من العاملين في مجال الصحة وأيضا من قبل السكان. حول هذا الموضوع معي الدكتورة منار مراد، الاستشارية في التخدير والإنعاش في مشفى جورج بومبيدو. دكتورة منار مراد، أهلا بك معنا. ما السبب في عودة انتشار هذه الأمراض في فرنسا؟ مساء الخير. طبعا السبب الأول يعود بسبب أن هذه الأمراض موجودة طبعا، واللقاح هو ليس لقاح أبدي فيها. وكما تعلمين أن إلزامية اللقاح من أجل السعال الديكي طبعا أصبحت إجبارية في فرنسا منذ عام 2018، ولكن وجدوا أن هذا العام لهذه الفترة من العام، حيث من كانون الثاني حتى الآن حوالي 32 ألف عدد المصابين فيه، وتعتبر أنها زادت بنسبة سدس إضافي عن نفس العدد اللي كان موجود في السنة الماضية. ومن هنا جاءت أهمية أن النوع من التحذير خوفا من أن يكون هنالك داء شامل، وخاصة عند الأطفال الصغار، عند الكبار في السن، عند قلت دكتورة المناعة منار بأن الضعيفة. اللقاحات موجودة بالنسبة لهذه الأمراض، لكن هل نعم. يعزى عودتها وانتشارها مجددا، وهذه الأرقام التي تحدثت عنها، إلى ربما تراجع في التلقيح بالنسبة لهذه الأمراض تحديدا؟ قد يكون هذا السبب، وخاصة أن هذا اللقاح السعال الديكي يجب أن يجرى على عدة مراحل. فمثلا عند الولادة، عند أسبوعين بعد الولادة، ثم بعد شهرين، ثم بعد 4 أشهر، ثم بعد ذلك بعد الشهر ال11 من الولادة، ثم بعمر ال6 سنوات، بعمر ال11 سنة، بعمر ال13 سنة. وبالتالي كما تعلمين هنالك حلقة قد تكون ضائعة في الموضوع كله، أو أن يكون هنالك مثلا الأشخاص الذين، لأن هذا هو مرض بكتيري، مرض جرثومي ينتقل كثيرا وبسرعة، وبالتالي هنا تجنب الحذر من العاملين بالصحة أو من هم أهل أشكرك. الطفل المصاب. عفوا على مقاطعتك دكتورة منار مراد، الاستشارية في التخدير والإنعاش في مستشفى جورج بومبيدو، كنت معنا عبر خدمة سكايب من باريس.